Ari Riaz Islamic Place YouTube channel, please subscribe. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
إن في خلق السماوات والأرض إن في خلق السماوات والأرض إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون मैक की आवाज खोलो, मैक की आवाज खोलो। الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار يذكرون ما شاء الله جميل. سبحان الله ما شاء الله حياك الله بارك الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك الذين يذكرون الله
سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله أحوى سنقرئك فلا تنسى ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما كان شيء. إنه يعلم الجهر وما يخفى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا क्या कहने अल्लाह सलामत रखे माशाअल्लाह बहुत खूब صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا بحمد ربك واستغفره إنه माशाअल्लाह माशाअल्लाह क्या कहने صدق الله